في موردين محدودين بحياتنا، وبعصرنا صعب نحدد مين بيناتهم بالضبط لعالم مهووسة فيه أكثر من الثاني. عم أحكي عن الوقت والمصاري. يعني عالم مهتم بوقت لدرجة إنه بدهم إياك تقطش أي ثانية صمت بفيديوهاتك، وعالم مهتم بمصرياتها لدرجة إنه بلش الحلقة بالشهادة. رح نحكي بهالحلقة عن تجارب علمية بتفرجينا الأثر المتبين جدا لكل من الوقت والمصاري على الأخلاق. جابوا العلماء مجموعة من الأشخاص ليشاركوا بالتجربة، وقالوا لهم بدنا نعمل سلسلة متتالية من المهمات يلي ما متعلقة ببعض البعض، وكل واحد منكم حياخد دولارين بس كرمال مشاركته معنا بالتجربة. لكن حسب أداء كل فرد بالمهمات بيقدر يجمع مصاري أكثر لقيمة ممكن توصل لل$20. بأول مهمة كل مشارك بالتجربة مطلوب منه يلعب لعبة كلمات word game، بحيث يشوف بكل سطر مجموعة من 4 كلمات مرتبة عشوائيا. المطلوب منه يعمل جملة مفيدة أو صحيحة قواعديا من 3 منها فقط، ولازم يعمل أكبر عدد ممكن من الجمل الصحيحة خلال 5 دقائق. الهدف الخفي من هي المهمة هو التحضير الذهني للاوعي تبع مشترك التجربة بفكرة معينة، لأنه الكلمات اللي عم يمر عليها بنظره بسرعة كرمال يعرف يرتبها بشكل جملة صحيحة ما انها عشوائية، بل بتكون مختارة بعناية من قبل الباحثين بحيث تكون معانيها إلها أثر على تفكيره وتصرفاته لاحقا. هالشي اسمه برايمينج، وشرحناه بتفصيل أكثر بحلقة سابقة من ريبلز إذا بتتذكر، ورح نترجم المصطلح بهيدي الحلقة على أنه التحضير أو التهيئة الذهنية اللاواعية. العلماء يلي حضروا التجربة عملوها بطريقة أنه ينقسموا المشاركين ل3 مجموعات. مجموعة رح يتهيئوا ذهنيا بشكل غير واعي بحيث يسيطر على تفكيرهم، على خلفية تفكيرهم، موضوع المصاري. مجموعة ثانية رح تكون موضوع الوقت، والمجموعة الثالثة ولا شيء معين، بحيث تكون هيدي المجموعة الثالثة مجموعة مقارنة كنترول جروب، لنشوف بالمقارنة معها أثر الفكرتين السابقتين على أداء كل مجموعة بالمهمة التالية. المهمة التالية هي لعبة أرقام. بنعطى كل مشارك ظرف بيحوي $20 وورقتين، وحدة منهم عليها شرح للمطلوب منه ومثال محلول مشان يكون أكيد فهم اللعبة يعني، ومكان فاضي يكتب عليه بالأخير نتيجته وحصيلة شغله. يعني ما أنه يكتب عليه الحلول، وإنما بس يكتب عدد المسائل يلي قدر يحلها. والورقة الثانية بقى هي ورقة الشغل، ورقة الحل يعني، عليها 20 مصفوفة، كل وحدة منها مكونة من 12 عدد. الأعداد بيكونوا من شكل 4.72 مثلا. واللعبة إنه لازم المشارك يلاقي بكل مصفوفة عددين مجموعهم بالضبط 10. صحيح المهمة تبدو سهلة نسبيا، لكن معه 5 دقائق فقط، لهيك رح يكون صعب عليه يقدر يخلص كل 20 مصفوفة بهالوقت المحدود. بس يخلص الوقت التعليمات بتقول إنه ورقة الحل اللي سميناها الورقة الثانية ما مهمة، المشارك فينه يكبها بالسلة. وعلى فكرة هي الورقة ما عليها اسمه، هو بيعرف هالشي وبيعرف إنه ما في شي بيربطه مع هالورقة بعد ما يكبها. بس قبل ما يكبها لازم يعد كم مصفوفة قدر يحل، وياخد على كل وحدة قدر يحلها $، ويرجع بقية المصاري على الظرف. يعني إذا مثلا حل 15 مصفوفة بياخد $15 وبيرجع 5 على الظرف، مع الورقة الأولى يلي بيكتب عليها إنه قدر يحل 15 مصفوفة. طبعا هذا الشيء إذا المشارك اختار يكون صادق، ولكن مثل ما لاحظت من إعداد التجربة المشارك عنده قدرة بسهولة يغش بلا ما ينكمش، وعنده دافع مادي يغش. يعني بمثالنا المشارك ممكن مثلا يحط انه عمل 18 مصفوفة بدل حقيقة انه حل 15 فقط، وياخذ بالغش $3 زيادة. يلي ما بيعرفوا مشارك التجربة ان الورقة يلي سلمها يلي عليها مثال محلول ويلي كتب عليها تقريره عن كم مصفوفة هو قدر يحل بتحوي على عدد معين بمكان معين بهذا المثال المحلول، بيكون مميز لكل مشترك بالتجربة ومختلف عن البقية كلهم. ونفس هالعدد المميز موجود بمكان محدد على ورقة المسودة، ورقة الحل يلي كبها بالسلة. وبالتالي في طريقة يرجعوا الباحثين لسلة الورقة المرمية ويعرفوا كل ورقة لمين، ويتحققوا من شغل كل مشترك ويقارنوه مع تقريره الشخصي عن شغله. والسؤال هون، هل رح يفرق مدى غش المشاركين حسب تهيئتهم الذهنية اللاواعية، سواء بالمصاري أو بالوقت أو بأشياء حيادية عادية؟ نتيجة التجربة إنه يلي كانوا برايمد، يلي كانوا مهيئين ذهنيا بشكل لا واعي بموضوع الوقت، كانوا الأقل غشا،
واللي كانوا برايم بموضوع المصاري كانوا الأكثر غشا. اتذكر، تفكيرك بالمصاري بزيد احتمال انك تكون اكثر غشا واقل اخلاقا، ما بس من لو انك كنت عم تفكر بالوقت، بل حتى من الوضع العادي الحيادي، لانه هي كانت نتيجه مقارنه بمجموعه المقارنه بمجموعه الكنترول يلي كانت عم تفكر باشياء حياديه وعاديه. بس هون تساءلوا الباحثين، قال لك بجوز لما نحن عملنا التهيئه الذهنيه بموضوع المصاري، هالشي ما خلى المشاركين اكثر غشا واقل اخلاقا، وانما ربما هالشي ببساطه خلاهم يركزوا على موضوع المصاري اكثر، لهيك غشوا ليحصلوا عليها باعتبارها محط تركيز واهتمام لاوعيهم، فحبوا يختبروا هالشي. وكمان تساءلوا ليش التهيئة الذهنية اللاواعية بالوقت عم تؤدي لفعل أخلاقي أكثر، وحطوا فرضية حول الموضوع، واللي هي إنه هالأثر بصير بسبب قدرة الوقت على تحفيز الشخص إنه يكون سيلف ريفلكتيف أكثر، يعني بيعمل سيلف ريفلكشن أكثر وبيكون على دراية ووعي بذاته أكثر. فعملوا تجربة ثانية، كمان مجموعة مهمات متتالية غير مترابطة، كل مشارك بيقبض $10 مقابل مشاركته بالتجربة وبس. يعني خلافا للتجربة السابقة، سير التجربة ما بيعطيه طريقة يربح مصاري زيادة. تبدأ التجربة الجديدة كمان بتهيئة ذهنية لا واعية برايمينج، لكن هالمرة بطريقة مختلفة شوي. قالوا الباحثين المشاركين انه بجلسة لاحقة هن بدهم يعملوا دراسة حول تأثير أغاني مختلفة على التصرفات، فبدهم من المشاركين يساعدوهم يلاقوا أغاني كلماتها بتوصف شعور أو أفكار الناس حول موضوع ما، يلي حيكون يا أما الوقت يا أما المصاري. وقالوا لهم فيكم تستخدموا محرك بحث معين لكلمات الأغاني، وإنه ما ياخذ الموضوع منهم أكثر من 5 دقائق. وخلوهم بعد هالشي يعبوا استبيان صغير بس ليتأكدوا الباحثين بأنه المشاركين مثلا يلي دوروا على أغاني حول موضوع المصاري ما لقوا صعوبة أكبر من الأشخاص يلي دوروا على موضوع الوقت أو فايس فيرسا. إذا صار عند الباحثين مجموعتين من المشاركين، وحدة مهيئة بموضوع الوقت والتانية مهيئة بموضوع المصاري. ومثل التجربة الأولى بتجي لكل مشارك ورقتين، وحدة عليها مثال محلول ولازم يعطي عليها تقييمه لحله، وبالتانية بيعمل الحل الحقيقي لكنه راح يكبها بالاخير وما راح يسلمها للباحثين وما عليه اسمه، ومفكر انه ما في طريقه يرجعوا لسله المهملات ويعرفوا مين كتب كل ورقه. لاحظ هون انه ما اجى مصاري بالظرف. قسم الباحثين كل من المجموعتين السابقتين لمجموعتين كمان، وقالوا النص الاول من كل من هالمجموعتين انه هذا الاختبار يلي راح تحلوه هو اختبار ذكاء، وقالوا النص الثاني من كل هالمجموعتين انه هذا اختبار شخصيه هدفه يقيم نوع او نمط الشخص الذي انت عليه، the type of person you are. الفكره انه لما بقول لك هذا اختبار شخصيه انت رح تركز على حالك وعلى من انت عليه كشخص اكثر من انه مجرد اختبار ذكاء. فاذا هالشيء ادى لنتائج تقليل الغش والتصرف الاخلاقي، يعني نتائج شبيهه بنتائج كون الوقت مسيطر على تفكيرك، بتكون فرضيه الباحثين بطريقه تاثير الوقت على الاخلاق عبر تحفيز سيلف ريفلكشن فيها وجهه نظر. بتمنى تكون قادر تشوف قديش في فن بتصميم هالتجربة. إذا عنا 4 مجموعات، وحدة الفرد فيها باختبار شخصية وتفكيره بالوقت، ووحدة الفرد فيها باختبار شخصية وتفكيره بالمصاري، ووحدة الفرد فيها باختبار ذكاء وتفكيره بالوقت، ووحدة الفرد فيها باختبار ذكاء وتفكيره بالمصاري. حتى تكون فرضية الباحثين مضبوطة لازم أول 3 يغشوا تقريبا مثل بعض، والأخيرة يغشوا أفراد أكثر بشكل واضح عن البقية. وهذا بالضبط يلي صار. وتذكر هون الكل اخذ $20 على كل حال، فبالتالي الغش ما كان الهدف منه انه يحصلوا على مصاري اكثر، معناها البرايمينج بموضوع المصاري يؤدي لعمل اخلاقي اقل ويؤدي لغش اكثر، حتى لو ما كانت الحصيله او النتيجه من هذا الغش تكون ربح مصاري اكثر. جمال البحث عن الحقيقه ما انتهى هون. قالوا لك الباحثين تعال نستفيد من نتائج تجارب سابقه بخصوص السيلف ريفلكشن لنختبر نتائجنا اكثر. مثلا في بحث سابق كان توصل لنتيجة انه وجود مراية قدام الشخص بتخليه سيلف ريفلكتيف اكثر. وقالوا لك كمان خلينا نجرب طريقة مختلفة للبرايمينج للتهيئة الذهنية اللاواعية. هالمرة رح تكون العد، يا اما عد مصاري بحيث يعد المشارك 30 ورقة من فئة $1، او عد ايام على اوراق الرزنامة. وبالحالتين كان مطلوب من المشارك ينتبه خلال العد اذا كان مكتوب شيء على الورقة اللي بايده سواء كانت $1 ام ورقة من الرزنامة، يوقف ويسجل العدد يلي كان وصله بالعد لوقتها. لازم يعمل هالمهمة بأسرع وقت ممكن، ولازم يتأكد من شغله بأنه يعيد العملية نفسها كمان مرة، يعني راجعها مرة واحدة بس على السريع.
ولاستخدام المراية بالتحقق من أثر السيلف ريفلكشن كمان قسموا كل وحدة من المجموعتين السابقتين، بحيث جزء يقعدوا بغرفة ويكون قدام المشارك مراية، والجزء الثاني بدون مراية. يعني برايمينج بالمصاري أو بالوقت بيتوزعوا على وجود مراية قدام المشارك أم عدم وجودها، فبصير معنا 4 مجموعات و4 حالات. بخصوص دافع الغش والطريقة اللي ممكن يغشوا فيها المشاركين بهيدي المرة، المشارك هون بياخد $2 على المشاركة، وبيعرف بأنه ممكن يجمع أكثر من هيك لحد $10 خلال سير التجربة. مثل أول تجربة حكينا عليها، عنده 20 مصفوفة، على كل وحدة بيقدر يحلها بياخد هالمرة $0.5، ومعه وقت قصير ليحل أكبر عدد ممكن منها. لكنه فكر ما حدا ممكن يتأكد من ورقة شغله، فبيكبها وبقى هو ضميره إذا بيكتب نتيجة شغله الحقيقية على الورقة الثانية اللي رح يسلمها للباحثين ولا لا. هلا إذا بنعرف إنه وجود المراية بيعمل أثر نفسي على المشارك بإنه يخليه سيلف ريفلكتيف وواعي بذاته أكثر، وإذا كانت الفرضية بإنه هذا الأثر نفسه يلي عم يتولد لما الشخص بيكون برايمد بموضوع الوقت مزبوطة، فلازم من بين الأربع مجموعات المجموعة يلي أفراد برايمد بالمصاري وما في مراية قدامهم تكون الأكثر غشا. وهذا بالضبط اللي فرجتنا اياه النتيجة. بتمنى اكون قدرت بهالحلقة وصلت لك كيف انه العلم تناول موضوع فلسفي اللي هو الاخلاق والدافع الاخلاقي، وكيف يتعامل معه بشكل موضوعي وقابل للقياس، وقديش هالشيء حلو، وقديش في ابداع بالعلم والبحث عن الحقيقة والتأكد من النتائج. شفت كم طريقة برايمينج جربوا، وكم طريقة ليتأكدوا انه آلية العمل يلي بتفسر اثر الوقت هي السيلف ريفلكشن. وطبعا بذكرك بنتائج تجربة بحد ذاتها بانه التفكير بالمصاري ممكن حرفيا تنسيك حالك، وهالشي بدوره يؤدي لانك تتصرف بشكل بجوز انت ما كثير تكون راضيان عنه اخلاقيا. تذكر هالشي المره الجايه اللي بتكون عم تفكر فيها بالمصاري. طبعا تذكر بانه السيلف ريفلكشن والتفكير بالوقت بيزيد احتمال بانك تتصرف بشكل انت بتشوفه اخلاقي. لكن هل في شكل معين ممكن يكون الوقت فيه شاغل حيز تفكيرنا لكن له اثار مختلفه على الاخلاق؟ هذا الشيء رح نتناوله بالحلقه الجايه من ريبلز. تأكد انك عامل سبسكرايب على اليوتيوب واضغط على الجرس مشان تجيك اشعارات الجديده للفيديوهات اول ما تنزل. شكرا لوقتك ومتابعتك، وبرجع بتشكر كل الناس اللي عم تدعم ريبلز على باتريون. انت كمان اذا بتحب واذا فينك تدعم ريبلز فيك تروح على patreon.com/ripples، واذا بتحب بس ما فينك ففينك تنشر هذا الفيديو مع اصدقائك على السوشيال ميديا والفيسبوك. سلام.